هيدي تحية من لبنان وستار أكاديمي لكل المدن المعذبة، تحية من بيروت لكل العواصم العربية، على أمل تحمل السنة الجديدة السلام لمحبي السلام. مشاهدينا، سهرتنا وصلت لخط النهاية. جيهان، فادي، وريم، ثلاث طلاب بدي أطلب منكم تتفضلوا لحدي لهون على المسرح. ثلاث طلاب عم يتحضروا إما للعودة على الأكاديمية وإما للمغادرة. كل شخص منهم ناطر يسمع اسمه، وكل واحد مراهن على تصويت الجمهور لإله، والنتائج رح تظهر أكيد قدامنا على الشاشة. مين اللي رح ينال أعلى نسبة من تصويت الجمهور؟ جيهان الخماس من المغرب، أو فادي أندراوس من فلسطين، أو ريم غزالي من الجزائر. النتيجة قربت تظهر على الشاشة ونحن ناطرينها، وأكيد نتصور أعصابكم قديش بتكون تعبانة بهاللحظات. هودي يمكن لحظات ما رح تنسون بحياتكم. إذا نحن بانتظار النتيجة إنه تظهر على الشاشة مين من النومينيز الثلاثة خلص الجمهور وراح يرجع ينضم لزملائه بالأكاديمية. جيهان، فادي، أو ريم. النتيجة هي أعلى نسبة ريم غزالي، 55.56% لريم غزالي من الجزائر، اللي بترجع تنضم. بدي أطلب منك ريم ترجع تنضمي لزملائك بعد ما تجاوزت ريم الخطر ولقت الدعم الكافي والوافي من الجمهور. إذا مبروك لريم. بدي أطلب من الطلاب please ياخذوا مطرحهم. بيبقى معنا فادي وجيهان، وبيوقفوا بمواجهة رفاقهم اللي رح يصوتوا لواحد منهم بشكل علني. إذن رح نبدأ مع خليفة. خليفة، لمين بتصوت، فادي أو جيهان؟ تفضل. تفضل. فادي. فادي أول نجمة، إذن لفادي. رأيا. جيهان. جيهان أول نجمة كمان لجيهان. 1-1. جيهان. تاني نجمة لجيهان. هناء. جيهان. تالت نجمة، تالت نجمة بتروح لجيهان. شيماء. فادي. فادي. إذا نجمتين لفادي وثلاث نجوم لجيهان. وجدي. يلا وجدي. فادي. إذا تعادلوا، 3 نجوم لفادي و3 نجوم لجيهان. عيسى. جيهان. 4 نجوم لجيهان و3 نجوم لفادي. فادي. وليد. فادي. فادي. كمان 4 نجوم لفادي، 4 نجوم لجيهان. هاني. فادي. 5 نجوم لفادي. شادية. جيهان. المنافسة قوية كتير، 5 نجوم لجيهان و5 لفادي. معادلة إذن بيبقى جيهان. 6 نجوم لجيهان. تفضل محمد. فادي. كمان في تعادل من الطرفين. تفضل محمد. جيهان. 7 نجوم لجيهان. فادي. و7 نجوم لفادي. منافسة كتير قوية مشاهدينا مثل ما عم تشوفوا. مايا. فادي. 8 نجوم لفادي و7 نجوم لجيهان. منال. جيهان بحبك كتير بس فادي. إذا فادي بيرجع على الأكاديمية. فادي بينال أكثر أصوات وبدوره بينضم لرفاقه. أما جيهان فبتغادر ستار أكاديمي نهائيا بعد أسبوع واحد على انطلاق المغامرة التلفزيونية بالموسم الثالث. بتمنى تكونوا مضيتوا سهرة غير شكل، وتكون سهرة بكرة على قد أحلامكم. لقائي معكم بيتجدد بكرة بآخر يوم من 2005 بيومية ستار أكاديمي 3. تصبحوا على ألف خير.